بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا نبداو لكم في ال ménage، السلعة ما شاء الله و les prix بإذن الرحمن الله يبارك. أيا محمد ابدا تشوف كيكوطة خوتي جديدة هايلة. هذه فيها 10 بياسات. 10 بياسات عندنا هذه. شوف. وعندنا هذه وعندنا هذه وعندنا هذه. هذه ب les joints تاعها مريقله ما شاء الله. شحال درت لها موح؟ هذه 17 27 50. ريقل ريقل prix موح ريقل ريقل. هي 27 صح. 27 27. دير لها 26، دير لها 26. 26 26 زوج ونص. 26. شوفوا خوتي هذه كوكوطا inoxydable. على بالهم على بالهم مقرابيه. هذه وحده، هذه فيها ها هي والثاني. ها هي 10 pièces مريقله. هذه تجوز لك شعبان ما شاء الله. رانا في شعبان. فيها وحده صح. هذه ال huit normalement. وعندها ال dix وال sept. فيها ال dix وهذه هي ال sept، زوج كوكوطات. ها خلاص كيما تغلق هنا يحبوا التوضيح. شوف شابه شابه باينة marque الحاجة الشابة تجي باينة. محمد كيكوطه هذه شحال؟ دير لها 810. هذه 810. نقص نقص موح نقص نقص. 280. 280. بدل ال prix 280. زيد زيد واش عندك؟ زيد كاين هذا وشنو هذا؟ l'hachoir. l'hachoir شحال داير له؟ 310. دير له 300. 300 300000. 300000. زيد 300 بصح هذا فيه 6 les lames. 6 les lames و 400 واط خاوتي. 6 les lames خاوتي ويرفد 3 ريتلات. 3 ريتلات يسمى الجي يتعمر باذن الرحمن. باذن الرحمن. زيد واش كاين؟ يتعمر. زيد كاين هذه كوكوطه. اجبدها تشوف. اجبد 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 تشوف كيكوطه. خوتنا طلعوا لنا ال live بارطاجيو ربي يحفظكم. هذه زوج كوكوطات في وحده. نقصوا لكم les prix، les prix ينقصوا باذن الله. ال prix ينقصوا في وحده. cocotte minute بالساعة تاعها وكل شيء. كيف cocotte minute بالساعة تاعها؟ مريقله. روح هذه ماركة روح تجيب غير الماركة تاعي. هذه ها خوتنا زيدوا بارطاجيو ال prix. توصيل تاع المعن عندك؟ لا لا تاع المعن توصيل ما عندناش المعن، عندنا غير في ال fraîche. شحال داير لها؟ شحال داير لها؟ وهذه ال sept. هذه دير 17 50. شحال راك ريقل ريقل prix ريقل ريقل 17 17. هي ريقل خلاص 17 صح c'est bon 17 مريقله ال prix موح l'essentiel. من بعد نحط لكم واش فيها. هيا خلاص بارطاجيو لنا خوتي بارطاجيو. هذا الروبوات محمد هذا شحال هذا؟ هذا راهو 335. زيد ريقل زيد ريقل زيد نحي 330. روح يا ريقل 330. روح بدلهم غير les prix. les prix بدلوهم les prix. شوف زيد كاين هذه هذه ها thermo في الشباب. الداخل كيفاش دايرة؟ rose بيضة بيضة بصح حاجة qualité صح. روح ريقل لهم ال prix محمد. ال prix ريقل. شو شحال شربه التفريشه تاع ال canapé الاسود. التفريشه تاع 820 فيها الكحله ما فيهاش خلاص سنة. ايه 450 هذه 400. ريقل prix محمد 440 صح. 440 هي خلاص ال prix ريقل لهم ال prix محمد. ال prix باش يشوفوه باللي صح 450. ها كانت هذه سلعه جديدة خالتي. 440. كاين هذه تاع 410400. 400 هي ريقل 400 وفيها les couleurs خاوتي. المهم السلعة ما شاء الله خوتي رانا جايين بليده ولادي عيش حي جواجات داخل سوق النور. ارواحوا مرحبا بكم. هذه خاوتي ايه الترمو دي شابه شابه بزاف تاع بكري محمد. هذه تاع بكري يا ودي. شحال ال prix تاعها موح؟ هذه 300. 300 300 مريقل prix مريقل خلاص. هذه سومتها مريقله. مريقله ها هي شابه ما شاء الله. هذه محمد هذو ثلاثة هذو السكريه وكذا يا هذه 55 55 55 prix ما شاء الله. كانت 60 راهي 55 كنت دايرها 60 بالصرف بالصرف خلاص بالصرف. الصرف قسموا معاهم الصرف. هذه هي زيد plafond ها وعاود تدخل خاوتي plafond في ال rond في الكبير deux pièces deux pièces 125000 ال prix محمد 125 خلاص. هذا ال service زيد هذاك راهو 320. ريقل prix ريقل 310 ريقل ريقل prix 310. دخلتنا هذه القرعة حاجة شابه. شحال هذه؟ ها هي هذه 30000. 30000 30000. المهم خوتي السلعة كاع راح تنقص promotion تاع شعبان. السلعة كاع راح promotion حاجة شابه في ال doré inox بال miroir من الداخل. ايه شحال هذه درنا لها؟ والله غير بالك مازال ما درتهاش ال prix. مازال كاين مازال ما لحقتش باش ندير لهم. صح ريقل ال prix المهم دير لهم prix مريقل. عندنا la cloche هذه يا خاوتي. هذه شحال هذه؟ حاجة شابه في 255 سنتيلتر، هذه دير 35. زيد ريق السومه محمد، ريق ال prix كيف 35 بزاف. 30. 30 mille. هذا ال service، هذا ال service ماشي غالي محمد، غالي بزاف. هذا كان يديرها. يا ودي نقص ال prix يا محمد، نقص ريق ال prix، ريق بركة ما تمسخر بينا، ريق خلي الزوالي يدير معا يا 800. 800. 800. زيد هذا ال service. هذا جديد مازال ما درنا له شي، مازال. المهم هذه شابه، هذه عمر طباصه، الكيسان، المغارف، كل شيء يجي. اعطي لي كاس، اعطي لي كاس موراك، كاس هاهم كاس، اعطي لي كاس. كاس تاعها هذه ماشي تاعها. هاي خاوتي شابه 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 بزاف، شابه بزاف باذن الله. عندكم تاع التعلاق تاع الكيسان هنا. على بالهم يا محمد وري بلا ما دير الكاس. هو لازم قال ها يا ودي على بالهم، هاي تاع المغارب تاع الطباصه. المهم ما تصداش هذه، ما تصداش. دير ال prix، دير محمد شحال؟ هذه 490. 480. 480. نقص. عندك ال chope هذا، ال chope هذا شحال؟ تاع 22 راهو 20. 20 روح هكذا نقص. المهم التنقاس. زيد هذيك وش بيها؟ هذه محمد هذه شحال مور؟ جديدة هذه. هذيك جديدة مازال، جديدة مازال تاعها complet بالفناجل كبار، مازال ما دارش ال prix. بال trois pièces تاعها هذه السكريه كاين. المهم هاي سلعتها محمد اللي قلنا ال prix، اللي قلنا ال prix. هذه خوتي هذا تاع العمرة، هذا مليح، هذا تاع العمرة، هذا طيب في l'hôtel مريقله، يخرج لك طياب مريقل باذن الله. دير السومه هذا. هم رايحين كاع العمرة ان شاء الله، كاع تروحوا للعمرة ان شاء الله. هذا تاع البلاكه خوتي. ايه على بالهم. شحال السومه؟ مازال ما درتلوش ال prix. قول والله. والله غير مازال رانا مع. وهذه هي 120 110,000. وهذه 90 80,000. هذو كسار نقصناهم في الكسار وفي كلش محمد. ريقلهم كاع في les prix، عاود كاع les prix ريقلهم ان شاء الله. طباصه دخلوا طباصه، دخلوا طباصه. هاهم دخلوا، مازال ما درنا لهمش ال prix. les prix قول والله. ها والله مازال، بصح سلعه شابه. هذه وش شحال السومه هذه؟ هذو ايه هذو راهم ريقلين. هذا تاع الاتر راهو 25. هذا منا شحال راهو؟ هذا شحال راهو؟ دوز 10,000. 10,000. المهم ريقل كاع les prix. زيد واش عندك؟ وري لهم جديد وري قلنا ال prix. الكيسان هذوما هذا شحال هذا؟ 10,000 خويا. 10,000 مليحة. 10,000. 10,000. 10,000 مريقل. هذو les presses محمد. les presses ما بقاوش. هذا 165. إيه. شحال؟ تاع الناف 165. 160. 160 ريقل prix. 160. هذو تاع لاتاي. تاع لاتاي. بصح هذو محمد تاع العراس جيب الصغار برك ما تمسخر. هذا خلاصو كبار وخلاصو. قول والله. والله. كبار. زين هذه عجبتهم، هذه شابه بزاف. هذيك راهي 370 صاحبي. والسومه 360. هيا ريقل. 300 ريقل. زين هذا الفخار نقص فيه، هذا الفخار هذا نقص 75 70. الله يبارك رشيد طلعت 1200. الله يبارك ما شاء الله. زيد 75. زيد نقص كيف 75؟ 70 70 70 70,000. كاع les prix نقص فيهم كاع. 12000 10,000. ايوا زيد. ارواحوا خوتي رانا بليده ولادي يعيش حي زواج داخل سوق النور. هذه جديدة السكريه، هذه جديدة، هذه سكريه حاجة شابه. كاين هذا الموديل وكاين هذا الموديل. هذه يجي فيها السكر محمد. السكر ماشي النعناع ولا غير صح. سنيوات خوتي، سنيوات كاين، سنيوات مريقلي اللي يجي كاس ضيف مريقله باذن الله. كاين trois pièces، ديري trois pièces تحب الحبة يبيع بالحبه. بالحبه هذه تمشي trois pièces. كاين تاع الحبة وحدها. لا يحبوا trois pièces رويشات. يا ودي trois pièces. شوف هذه كيعمروا واسمو les thermos، les thermos الكيسان كذايا ضربه واحدة. تاع الطبسي اللي دخل هذا الموديل تاعو complet. كاينه حتى ال chope تاعو زرق مريقل. هذا الزرق مريقل في الخشين. هذا خوتي سيراميك في الخشين. سيراميك سنيوه دخلت غير هذه. لا دخلت. هذو وشني هذا؟ هذو سوطاس تاع التمر. هذو تاع تقدر ديرهم تاع التمر، تقدر ديرهم الفناجل هكا اللي ما عندهمش les sous-tasses تاعهم على ال doré هذاك. يخرجوا كاين كيفاش ديكوريهم les sous-tasses هذو. صح les sous-tasses هذو بالحبه راهم 12000 11000. روح ريقل prix، ريقل prix محمد. زيد وراهم السنيوات. ها دخله هذه السنيوات دخلوا. هذه وحده، هذو وريناهم. هذيك وحدها ثاني. هذه وحدها، هذه trois pièces وحده. وحده كاين تاع وحده وكاين تاع trois. هذه هذو les chopes خوتي. هذو المهم ال prix باذن الرحمن مريقلين. هذو غاليين 300 محمد. هذو غاليين 300. ريقل prix 280. بصح كيسان رشيد هذه كي تكون الماء ما تكونش عطشان، تولي عطشان بهذا الكاس، تعطش، يعطش هذا الكاس، يعطشك باذن الله. ها زين. عندك طبسي تاع زيد هذا عندك voilà série complète. المهم la gamme كاع كاينه. هذه تاع الحم حلو هذا. حم حلو مريقل فاني. بالطبع. صح رشيد. الزروقيه مليحة تبان الله يبارك. tendance العام. زيد هذو صفايات كاين ريقلهم ما الصفايات ريقل السومه. هذو جدد هذو ثاني. هذا وشنو هذا؟ خلاصو. وشنو هذا؟ هذه تجي 3 pièces. ريقل لهم ال prix. واش يديروا في هذا؟ هذه تاع ال four. تاع ال four. تاع ال four هذو ما يدخلوا في ال four وال micro-ondes. هاهم. هذه واش من الماكلة تجي هنا رويشات. الماكلة اللي تجي هنايا. خير كبير. كاش كراتة كاش خير كبير خير كبير. ها مخاوتي les thermos. ها les thermos. ها تاع الطبسي هذا. ها تاع القامة. تاع الطبسي ثاني فيها شباب ما شاء الله ما شاء الله. خوتي les thermos وريتهم. كاين سلعه مازال ما جبدناهاش. المهم خوتي غدوه باذن الرحمن ارواحوا مرحبا بكم. هذا خوتي هذا عبك باللي السجاج يكسروا هذا. blindé سجاجي طربقوا باذن الله. شحال داير له؟ 650. زيد ريقل. 630. 630. والكبير الاخر تاع 680 راهو 650. المهم نقص لهم ال prix. خوتي ربي يحفظكم بارك الله فيكم يعطيكم الصحة. زيدوا بارطاجيو. تعطيهمش cadeau طنبوله. طنبوله والله خوتي طنبوله كاينه. ارواحوا رانا جايين بليده ولادي عيش حي جواجله الداخل سوق النور. شحال الميزان؟ ميزان شحال؟ ميزان 55. 55. زيد ريقل prix محمد. مريقل تاع 60 راهو 55. الناس قروري 5000. راك تخدم فيه ب 5000. الناس راهي تحسب فيه 55 جملة. جملة 55. جملة 55. 55 عندنا حنا détail. ارواحوا مرحبا بكم بارك الله فيكم. زيدوا بارطاجيو عندنا طومبوله. يعطيكم الصحة. رانا جايين بليده ولادي عيش الله يحفظك يعطيك الصحة بارك الله فيك. شحال سنيوه سنيوه غدوه باذن الرحمن يدير لهم ال prix. شحال سنيوات شحال غدوه ندير لكم prix باذن الله. ورينا الفراش. الفراش درنا روح الفيديو اللي قبله. هذا حين كمل عليكم. واش قال؟ واش قالت؟ هذا حنين كمل عليكم. هذا حنين كامل عليكم بارك الله فيكم. ورينا ال thermos les thermos وريناهم. عاودي ولي دوك نكملوا الفيديو ولي. بارك الله فيكم ربي يحفظكم الله يبارك ربي يبارك فيك. شحال السنيوات غدوه ان شاء الله يدير لكم ال prix. بارك الله فيكم ربي يحفظكم. رانا متواجدين بليده ولادي عيش حي جواجله داخل سوق النور. مرحبا بكم. الحانوت الاخر كاع قدام ال parc. بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله.